نتوما واخا عندي واحد الفئه قليله من الشباب، كنقول لكم مرحبا بكم في القناه ديالي، وكنوجه تحيه خاصه لجميع الاصدقاء ديالي سواء اللي كاينين عندي في الفيسبوك او البالتولك. كنقول لكم تحيه خاصه والشكر كبير على الدعم ديالكم، وكنوجه تحيتي كذلك لعائلتي الا كانت كتشاهدني دابا. كنقول لكم بوسه كبيره وتوحشتكم بزاف. نتمنى تعجبكم القناه ديالي دوق لولو، ودعموني وديروا صابوني. واليوم عندنا حلقه ديال تحويل الافعال في الماضي. conjugar los verbos regulares en el pasado. ما نضيعوش الوقت ويلا تمشيو تشوفوا معايا كيفاش كنصرفوا الافعال في الماضي. مرحبا مجددا في قناه دوق لولو. اليوم غادي نديروا تحويل الافعال من الحاضر الى الماضي. يلا معايا وغادي نوريكم واحد الطريقه جد سهله. شنو كنا اختارينا el verbo cantar, el verbo comer, el tercer verbo es vivir. ياك هادو هما الافعال اللي كنا اختاريناهم. دابا غادي نحولوهم من الحاضر الى الماضي. عاقلين على الفيربو كانتار في الحاضر en el presente. Yo canto, tú cantas, él canta, ella canta, nosotros, nosotras cantamos, vosotros vosotras cantáis, ellos, ellas, hum, hunna cantan. ¿Verdad? ¿Verdad? هي واش بصح زعما واش بصح سي. يلا انا غادي نديرو دابا التحويل او التصريف الفيربو كانتار. conjugar el verbo cantar en presente. yo tú غادي تلاحظوا واحد الطريقه سهله. el ella. بالنسبه الماضي اللي غادي نصرفوا فيه هما كاينين بزاف ديال الازمان. شنو كيقولهم بالجمع؟ يعني بزاف ديال لي طون. يعني الناس اللي عندهم مع الفرنسي او كيتابعوني من الدول الفرنكوفونيه مثلا من فرنسا او بلجيكا او كندا، يعني غادي نصرفوا الافعال في لو باسي ريسون، يعني الماضي القريب، يعني بحال البارح شنو درت. فهمتوني؟ كاين واحد الماضي اللي كاين بعيد. مثلا اليوم غادي نقولوا yo he cantado. كاين يمكن نقولوا مثلا yo cantaba. me entendéis. وما كاينين بزاف ديال الازمنه، ولكن غادي نقول لكم الحاجه اللي سهله. هانتوما غتتابعوني وغادي تلاحظوا، يعني ما نبداش معكم في الاول بالقاصح، بشويه بشويه. يعني على من غادي يكمل الشهر غادي تلقاو راسكم بانكم بديتوا كتهضروا بالاسبانيه بطريقه صحيحه، والناس غادي يفهموكم يعني بواحد الطريقه زوينه. يعني بداكشي اللي بغيتو تقولوا راه غادي يفهموكم بالضبط شنو بغيتو تقولوا. هذا هو الاساس من هذه القناه. قلنا yo, tú, él, ella, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas. Vale. دابا عندنا الفيربو كانتار. لاحظوا معايا البريمير جروبو، المجموعه الاولى اللي كتسالي ار. باقيين عاقلين على المجموعات ار واللي كتسالي ب ار واللي كتسالي ب ار. فالي. yo he cantado. لاحظتوها؟ المجموعه الاولى كتسالي ادو. فالي. هنايا تو has cantado. فالي بحال شكون اللي كيتغير؟ اي و اس. فهمتي؟ هذاك الاول. اما التباقي هادو دائما ادو. يعني مثلا الفيربو trabajar يعني اعمل. yo he trabajado, tú has trabajado. فهمتيني؟ يعني نفس المجموعه كتتصرف، يعني كتنتهي بنهايه ادو.
cantado. Él ha cantado. Nosotros, nosotras hemos cantado. زي كتبدل داك الاول، وهذا الاول اللي كيتبدل كينطبق على جميع المجموعات. على هذا الشيء يعني تصريف الافعال في الماضي جد سهل، يعني نفس الطريقه كتنطبق على جميع الافعال. نوسوترو اكسبتو زعما الا بواحد كاين واحد الاستثناء، بالنسبه بواحد الاستثناء ان الافعال اللي ماشي عاديه عندها واحد الطريقه خاصه. مثلا اسكريفير ما غاديش نقولوا يو اسكريفيدو، فهمتوني؟ هذه كتقول يو اسكريتو. من بعد غادي نجيكم بشويه بشويه وغادي تدخلوا غادي تعرفوا داك لا لوجيك ديال الافعال كيفاش كنصرفوا الافعال. Nosotros y nosotras hemos cantado una canción. Hemos cantado una canción. Una canción هي أغنية، حنا غنينا واحد الأغنية. Vosotros y vosotras habéis شتو habéis يلا كملوا habéis cantado. Habéis cantado. Vosotros, vosotras habéis cantado una canción. Ellos, ellas han. Ellos han. يلا كملوا اش غادي نقولوا؟ ellos y ellas han cantado. شفتوا شحال سهله؟ سهله يعني اللي كيتبدل هما هادو الاولانيين، اما هادو دائما كيبقاو ادو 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 ادو. الفيربو كذلك trabajar trabajado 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 اللي كيتبدلوا هما هادو. yo he trabajado, tú has trabajado, él, ella ha trabajado, nosotros, nosotras hemos trabajado, vosotros y vosotras habéis trabajado, ellos, ellas han trabajado. فهمتوني؟ ونفس الشيء كنطبق على الفيربو كانتار. دابا غادي نمشيو الفيربو دي سيغوندو جروبو، من الجروب الثاني. بالنسبه هذوك ديال الاول الثاني دابا نعلمهم لكم بريميرو سيغوندو تيرسيرو فالي كوارتو كينتو. مثلا محمد الري دي مارويكو محمد سيكستو، انا قلتها محمد السادس ما كنقولوش محمد سيس، كنقولوا محمد سيكستو. هذه اضافه من بعد وغادي نمشيو لها حتى هي. دابا غادي نمشيو الفيربو كومير دي سيغوندو جروبو. غادي نحيدو هادو غادي نخليوهم نفس الشيء. هذوك الاول اي اس غادي نخليوهم نفسهم، كنبقاو كنلعبوا غير يعني نفسهم صافي. كاين واحد الاختلاف بسيط غادي نشوفوه دابا. كومير شنو قلنا؟ كومير اي فيفير من سيغوندو اي تيرسير جروبو دي فيربوس. غنقولوا يو اي كوميدو. كوميدو زيك هذه كتبقى نفسها. شنو كتسالي بايدو، يعني المجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه كتسالي بجوجهم كيساليو بايدو، والمجموعه الاولى اللي كتكون كتسالي بار كتسالي بادو. شفتوا الاختلاف فين كاين؟ يعني واحد الاختلاف بسيط جدا. يو اي كوميدو، تو اس كوميدو. يلا قولوا معايا él ella ha comido una pizza. pizza هي pizza ممكن يقولوا pizza. nosotros y nosotras hemos comido una pizza. y hemos comido نفس كنمشيو نفس الشكل. vosotras y vosotros perdona habéis comido una pizza. sí شحال سهل. comido. ellos نفس الشيء. ellos ellas han. يلا كملوا han comido. سي موي فاسيل حتى شي حاجه ما كاينه معقده في
الا بغيتو ترجعوا يعني شنو نقولوا، الا بغيتو تيكسبريمي وشنو غادي نقولوا لها، الا بغيتو تحدثوا تعبروا بالماضي على شنو وقع لكم في الماضي ديالكم، سهل جدا. اللي كيتبدلوا هما هادو صافي. يلا غادي نمشيو الفيربو بيبير. فالي نفس الشيء، يعني كيف كومير كيف بيبير. فهمتوني هل فهمتونني عبايس. Yo he vivido كتسالي إيدو نفس الشيء. Yo he vivido. Tú has جاوب. Tú has vivido. ella ha vivido. شحال ساهل، كلهم كيساليو بإيدو. nosotros y nosotras hemos vivido. Vosotros y vosotras habéis vivido. Habéis vivido. Ellos, hunna, ellas han vivido. شحال ساهلين. يعني لو باسي يعني الباسادو يسموي فاسيل، ما كاين حتى شي حاجه اللي صعيبه. انا نتمنى تكون عندكم شي دفتر وتبقاو تقيدوا فيه وديروا الشرح راسكم، تكتبوا الشرح ديالكم باللغه اللي نتوما كتحدثوا بها، وغادي يكون زعما حيت كاين اللي كيقولوا لي ما تمسحيش السبوره حيت كنتلفوا. انا كنتمنى يكون عندكم شي دفتر، حيت انا ما يمكنليش نشرح الدرس كامل السبوره، واخا تكون عندي سبوره كبيره ما يمكنليش نكتب كلشي والسبوره وحده. دابا غادي تلاحظوا معايا، دابا غادي نتعمقوا شويه. دابا غادي تلاحظوا معايا واحد اللعيبات، واحد سميتو واحد اللعيبات باش غادي دابا خاصنا نبقاو نركبوا الجمل، يعني نركبوا الجمل يكونوا طوابلين شويه صافي. يعني غدا ماشي غنقول لكم شي غدا، نقول لكم يعني غدا او بعدو. غادي دابا درنا لو بريزون، درنا الحاضر، ومن مورا درنا لو باسي يعني الباسادو الماضي. غدا ان شاء الله او بعد غدا غادي نديرو المضارع، الحاجه اللي كنديروها دابا في هذه الساعه ومن بعد غادي نديرو المستقبل. فهمتوني؟ يعني صافي غادي نبقاو ان شاء الله نتحدثوا الاسبانيه بيرفكتو، يعني لغه سليمه، يعني بدون اخطاء ان شاء الله. المهم دابا غادي تلاحظوا معايا اوي. دابا اوي هي هذا اليوم. فالي البارح شنو هو؟ ايير هي البارحه. هادو خاصهم يتحفظوا. فالي شنو هي غدا؟ انا دائما كنقول hasta mañana هي mañana هي غدا صافي. شنو هي بعد غدا؟ هي باسادو. هادي شويه معقدين ولكن خاصهم يتحفظوا، راه ساهلين، الا حفظتوهم راه ساهلين. باسادو مانيانا باسادو مانيانا. وهنايا ايير والبارح انتس دي ايير. انتس هي بعد انتس دي ايير. هنايا عندك mañana pasado mañana hoy ayer antes de ayer. مثلا غادي نقول hoy yo como una pizza او hoy yo canto una canción. Ayer he cantado او ayer yo he cantado una canción. فهمتوني؟
او تقول ayer yo he comido una pizza. انا كنعطيكم الامثله اللي شفناهم. المضارع والمستقبل غدا غادي نقول لكم كيفاش كينداروا، يعني حتى هما ساهلين، يعني ما تخلعوش، يعني ساهل. دابا باش نقول الا قلت ايير راه ديريكت يعني ديريكتامنتي ولا شنو كيقولوا لها زعما مباشره، راني كنهضر في لو باسي في الماضي. ayer he comido una pizza. فهمتوني؟ يعني هادو خاصهم ضروري غادي تحفظوا وغادي نحتاجوهم للدرس اللي غادي يجي من بعد هاد الحلقه هادي، يعني الدرس المقبل ديال المضارع وديال المستقبل. يلا نقول لكم احباباتي ويا حبابي، وصلنا لنهايه ديال الحلقه، وكنقول لكم تهلاو في راسكم، ونتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقه وجاتكم خفيفه ظريفه، وكنقول لكم ان شاء الله نتلاقاو عما قريب، يعني غدا او بعد غدا، وتكونوا بصحه وبعافيه جيده. وكنقول لكم un beso muy grande a todo el mundo. ما تنساوش تابوناو عندي وخليو لي تعليقات وتهلاو في راسكم. un beso muy grande, amores, adiós, nos vemos muy pronto, adiós.